النهارده هنتكلم عن شم النسيم. الأول كل سنة وانتم طيبين، كل عيد ربيع وانتم طيبين يا رب كده وبخير. تعالوا نعرف كلمة شم النسيم دي أصلها ايه. كلمة شم النسيم دي أصلها من مصر القديمة. وبتحديد اللغة المصرية القديمة، وكانت الكلمة أصلا اسمها شمو، وكانت بتعني بداية فصل حصاد جديد أو بحث الحياة من جديد. وكان العيد ده بيتعمل في فصل الربيع، وقت ما كانت بتبدأ الطبيعة تصحى من أول وجديد بعد فصل الشتاء. ومع مرور الزمن الكلمة بدأت تتغير وبقت اسمها شم النسيم. طبعا هما بيبسطوا المعنى، كلمة شم نسيم عشان يبسطوا المعنى، وكلمة شم يعني جاية من استنشاق الهوا، لأنهم كانوا بيخرجوا في عيد الربيع ده يشموا هوا نضيف. طبعا الهوا النقي. وكان كلمة النسيم دي وهي الهواء العليل اللي طبعا بيجي مع بداية فصل الربيع. يعني كلمة شم نسيم بقت معناها استنشاق الهواء الربيع النقي، وبقى يعبروا عنهم باحتفالهم بإيه